d'urgence. Donc j'ai besoin de vous parler. أنا كي شديت Tunisair le 4 janvier. Bon, disons le 4 janvier صارت l'annonce. ما شديت كان هاد الجمعة 6:15 نتاع الصباح. D'accord؟ أنا عندي شهرين راهو نعمل في l'étude نتاعي باش نشد Tunisair، معناها ما جيتش مانيش حاضرة. جيت حاضرة. جيت أما جيت عملت un pari. Un pari اللي عباد Tunisair يحبوا ينقذوا Tunisair. أنا كي جيت لقيت في Tunisair، لقيت طيارات باركة، لقيت طيارات واقفة على 200 دولار، لقيت عباد خايفة، لقيت ناس ما تنجمش تاخذ قرارات، لقيت وضعية توجع. بديت 6:15 تاع الصباح نهار الجمعة، عملت 48 heures non-stop. وانتم تعرفوا انا نخرج من جيبي باش ال catering ترجع تخدم، و quelques vols، un vol par jour تتحط فيه الفلوس وتخرج الماكله. انا جيت لقيت عباد لهنا، رجال تبكي. Ça fait 10 jours، 10 jours، 10 ايام، 10 ايام نخدم باش يقابلوني نقابات، يجيبوا لي الناس اللي هما ما همش ولاد Tunisair، يعملوا لي sit-in à deux pas من salle d'opération اللي هي risque، هذه فيها risque sécuritaire. يجيبوا لي لهنا ناس البارح دخان، بايتين لهنا 3 ايام، دخان، ماكلة. سامحني سامحني سامحني، نتكلم نتكلم. يا باش نجيو. رامي البارح ضربوا في رامي البارح في الليل لهنا. اسكت عليا، سامحني سامحني. جاوب، شكون انت؟ ما تجاوبش. خلي تحت هذيك اللي الشاعر. انا normalement نجي نعمل annonce نتاع advisory board، مجلس استشاري، شكون جايبه فيه؟ جايبه فيه des PDG نتاع les plus grandes compagnies aériennes au monde، جايبتهم في مجلس استشاري ل Tunisair. على جايين على خاطري، على خاطر انا من ال expérience نتاعي à l'étranger كي شد méga projet ينجح. Donc انا كي شديت Tunisair معناها Tunisair باش تنجح. شنو اللي صار؟ عديت 3 ايام je suis en train de gérer un dossier de gens اللي هما ما همش يخدموا في Tunisair. سمعتهم، بعثت لهم كل واحد من اللي يجوا، الاولاد والبنات، بعثت لهم كوارب، قلت لهم اكتبوا لي تحبوا. بعثوا لي قلبي وجعني، تعبين، خدموا ما صار لهمش كونتراتواتهم، مظلومين. بعثت لهم lettre، قلت لهم الناس الكل راني j'ai pris action باش نعمل communiqué واضحه، يجوني فيها les CV نتاع العباد anonymes، كل باق anonyme، والارقام تبقى عند النقابه والاسامي تبقى عند النقابه، وانا d'ici le 28 نحل لكم المشكلة هذه. كانت رجال ولا مش كانت رجال؟ 95% منهم يروحوا، اكثر من بعثت لهم شوكولاتة زاد. يقعدوا لي البارح quelques-uns هنا، quelques-uns هنا اللي انا عارفه علاش قاعدين غادي. Donc انا اليوم نحب نسالكم الناس الكل، تحبوا Tunisair تنجح ولا؟ تحبوا Tunisair، تحبوا Tunisair تنجح وعائلاتكم يبقوا لاباس وتخدموا على روحكم ولا؟ مالا انا ال siège هذايا ما عادش نحب حتى غريب يبات لي لهنا. مانيش خراب، احنا مانيش خراب، مانيش خراب. Une dernière décision, une dernière décision, une dernière décision. أنا ما عادش نحب دخل ال directeur ودخل العباد، كاينة deux classes، معناها عبيد و فما باب واحد الناس تدخل الكراهب تدخل منه، الباب قدامي، الناس كل تدخل بكراهبها من غادي، هذه أول حاجة. Les piétons تنجموا تدخلوا من تالي. ال parking الناس الكل تنجم تحط كراهبها وين تحب، à part ال cercle هذايا pour moi et pour les invités. Et une dernière décision.